عليكم بنات، السلام عليكم. mini vlog مع فاتي ستايل. جا الكتالوج، عفوا commande ديال شهر 6، وهنبداو ان شاء الله ن partager ه معكم. كما كتشوفوا هانتوما هي البنات، ها هو راه حليت هذا la commande ديال اوريفلام. هنبداو الفيديو. بدا الفيديو. بنات، شكرا البنات اللي دخلوا عندي واشتركوا معايا في القناه، شكرا لكم بزاف. والبنات اللي كيطلع عندهم الفيديو ديالي، ما تنساونيش من اشتراك و commentaire زوين، وديروا ليا j'aime الا اكيد الا عجبكم الفيديو، و partager و مع ناسكم باش تكبر القناة ديالي وتحفزوني انا نبقى نحط لكم في اليوتيوب. المهم، تعطلات عليا هاد الشهر la commande. كما كتشوفوا ها هي unboxing جديدة البنات، غنحلها معكم. وجات منظمة هاد المره، جمعت لي ال commande بنت ولا دري منظمين، ماشي كيما فاتت تكون مفرتته. هنايا ال facture البنات، كما كنقول لكم مهمة ال facture باش تعرفي الثمن، حتى الا بغيتي ترجعي شي produit كان مهرس ولا شي حاجة ما سلمتيهاش، كترجعي ليهم la commande ديالهم بال facture البنات. يعني كلشي خدمة زوينة مع شركة اوريفلام، حتى حاجة ما كتضيعي فيها. وحتى انك كتقلبي les produits ديالك، كتشوفيهم، تشوفي الثمن، واي غلط راه ليه، اي مشكل في الشركة عند اوريفلام ليها الحل. عندنا هنايا كنحل شوية كارطونه، عندي هنايا الكتالوج كما كتشوفوا ديال شهر 7، غزال البنات، واعر، حتى ن partager ه معكم ان شاء الله، ندير شي vlog عليه حتى هو ون partager ه معكم. ها نتوما عرفتي فيه داكشي غزال، top top top. المهم ندوزو la commande ديالنا. شوفوا، كاينين الناس دابا كيتسناوني نعيط عليهم اليوم الحد، نعيط عليهم باش نعطيهم les commandes ديالهم. واحد السيدة جات عندي البارح، صافي ما يمكنش ليا نرجعها، عطيتها les produits ديالها. كاينين شي وحدين عندي، وواحد الجيل مبرد من بعد تعرض الجسم للحرارة بحال la piscine ولا البحر، كديريه للوليدات ولا ليك نتيا، زوين بزاف. يعني حليتها وعطيتها لها صافي. ها هي يا اختي، هنا كاينين شي حوايج دياولي وشي حوايج بغيت ان شاء الله نبيعهم البنات. انا هبطت شوية التليفون ونرجع معكم. هبطت هنايا شوية la commande باش تبان لكم البنات ولكم les produits. نبداو باول حاجة اللي لقيت عليها استحسان، هو هاد المكملات الطبيعية ديال ويلزوفي، زوينين. انا حليتهم بديتهم البنات، كيكونوا بحال هكا، كتجي هكا فقره عامرة فيها 21 sachet من هادي، غزال البنات، فنين. تندير لكم حلقة او حلقة vlog عليهم، زوينين، كيفاش كناخذوهم وكيفاش الاستحسان اللي لقيت عليهم. هانتوما عندنا جوج ديال هادو صفرين، ديال البنات الاوميغا 3، يعني ما كنعرفوها متواجدة بزاف في الحوت، وهذا غني بالفيتامين 12، الفيتامين والمعادن. وهذا البنات للاكسده وغني بالفيتامين سي، يعني كيحارب لينا الجذور الحره، شي حاجة top البنات. قلبوا البدا عيشوا بدات كما حنايا صافي. هنايا غادي نحط هكا باش يبان لكم. خديت البنات هاد الشامبو، تيوافق ليا شعري هذا البنات، تنبيع وكيتباع ليا البنات. خديت هاد المرة هي جوج، الشامبو والبلسم، الا بغاتو شي زعما زبونه، شي cliente، نبيعو ليها شي حاجة top. وكاين بواحد الثمن اللي جيت زوينه، غزاله البنات، يبقى لنا ب 45 شامبان و 45 البلسم. اللي كتحتاج البلسم كينفع هذا البنات للشعر، خاص للشعر الجاف وحتى المتضرر، وكذلك الناس اللي عندهم شعرهم عادي زوين. ما كنصحش به الناس اللي عندهم الشعر دهني، لا، هذا راه كيرطب وكينعم الشعر وكيعطي واحد اللمعان غزاله البنات، وواحد الريحة يا سلام. شوفوا، خديت واحد الحاجة ولكن ضعت فيها، واحد الكريم ديال اسينزا سوبريم بنات، ولكن لقيتو محلول، تحل تحل هكا البنات هكا. هانتوما شفتوا من هنا غزاله، ريحته فنه فنه. دابا هذا عرفت علاش البنات يحماقوا على جورداني سوبريم الحمراء. عرفتي كريم خطير يا البنات، اللي بغاتو غنبيعو لها قليله بواحد الثمن جد مناسب. بزاف البنات يقول لي فاطمة زهر بقاي تقولي لنا هذا الثمن. هذا خديتو ليا البنات، ليا والجوجو. هذا البنات سبراي ديال الشعر، رغوه. نتوما ما ندير لكم هكا باش تشوفوا، شفتوا وريحته واعرة يا البنات. انا عندها في يديا، هو ديال الشعر، غزاله ريحته بنات. اللي عندها مشكل مع بنتها ما كيتسرح لها الشعر وكيبقاو دوك لانتيرات طالعين، هذا، وحتى الحرارة تاع الشمس ولا ال plaque ولا السيشوار، واعر هذا البنات. كنمشط به دابا شعر جويرية سواء كان فازك ولا ناشف، وبزاف كتستعملوا انا الجويري هذا ديالي البنات. واللي بغاتو تواصل معايا البنات ديال مراكش، اللي بغيتي شي حاجة من شركة اوريفلام وبغيتيها مرحبا، بغيتي تسجلي مرحبا بك، حتى انت تنضمي معنا وتحلي مشروعك من دارك. والله البنات مشروع اللي زوين، تبداي بشوي بشوي حتى تيسري، بداي براسك هو الاول، تهلاي في راسك باش ال produit ات يبانوا عليك الناس ياخذوهم من عندك. جاني انا هكا هابط دابا، هكا مزيان باش نهضر معاكم، نقرب مزيان. قلت لكم البنات يعني تاخذوا الاحتياجات الخاصين ديالك، وعلاش لا ما ديريش انت تبداي تبيعي، ولا حتى انك تخدمي على فرصة تولي عندك خلصه شهرية متزايده على حسب الفريق ديالك، وتولي عندك هذاك الفريق كيعطيك امتيازات. اوريفلام راه ماشي هي produit وتبيعي، ولكن هي مشروع البنات اللي عرفوا ليه راه تبارك الله وصلوا فيه مراكز، والحمد لله حنا كنبيعوا وتناخذوا طريفه الخبز والله لا زوينين، و produit اتها ما كيحشموناش مع الناس، بالعكس ال cliente كتجي تاخذ. هي خصك تعرفي كل وحده تحلي ليها المشكل ديالها، اشنو اللي عندها المشكل تحلية. عندنا هنايا البنات اقدر هذا الفيديو يجي طويل، ولكن غنوريكم. خديت من بيست كون اوبتيماس الحمراء، خديت هذا ال crème وال sérum. انا دابا كنستعمل ال rose، شوفوا بشرتي البنات بلا فلتر بلا تصفيه، وانا عندي تليفون عادي باش نصور معكم. اوبتيماس هذا البنات، خديت الكريم كتفتح واحد الريحة فيه ترطيب عالي البنات، كيدوم 8 السوايع. وفعلا انا البنات كنت نحبس شي gamme، كنت ندير شي la gamme تنحبسها نهارها كيرجع ليا داك النشوفيه، ما خليت ما درت. اخر حاجة هو هاد اوبتيماس البنات غزاله، كترطب كتصفي لك البشرة، الا عندك تسبغات عندك الكلف خذوها البنات من عند شركة اوريفلام، واعرة هذه ديالتي البنات. حليتها، خديت هاد الكريم الغني زوينة البنات، شي حاجة top top top. خديت مخرجين لنا دابا كريم على حسب الناس اللي عندهم بشره جافة والناس اللي عندهم بشره مختلطة ولا دهنية. هذا البنات sérum غزال البنات. انا دابا متبعة ال rose، ولكن خفت لما تكونش في الكتالوج الجاي ولا هذا، المهم نلقى باش تكون عندي متواجدة هذه. وحتى الا كانت في شهر 7 ان شاء الله باذن الله وبقيت في الحياة غناخذها. هادشي اللي خديت هادو ديالي انا البنات، ولا بد جيل منظف هذا يا البنات ديال اوبتيماس، وافق ليا بشرتي، احسن جيل منظف درت، ما خليت ما درت باش غسلت وجهي كينشف ليا البشرة ديالي. دابا المشكل ديال البشرة الجافه هو ديك النشوفيه، هي ما كيكونش فيها وتكون متعرضه للتجاعيد، يعني دغيا حنايا كيوليو فينا تجاعيد بزاف. انا خديت البنات هاد الجيل غزال وافق ليا بشرتي، واخا تنحبس ما كنبقاش نغسل. مثلا انا هاد الايام تشغلت وهذا ما بقيتش عطاني بشرتي شي 3 ايام البنات، بقات ليا بشرتي رطيبه وزوينه البنات. واللي بغات الروتين ديالي الصباحي اللي كنستعمل دوز راه كاين في القناة، في القناة ديال فاتي ستايل تلقاه غزال البنات. واللي بغات بحال هذاك الروتين تواصل معايا ومرحبا بها، يبقى ليها هذاك ال pack بواحد الثمن جد مناسب. صافي فاش درت البنات 50 نقطة استفدت بواحد الحاجة اللي خصني مهم عندي، هو اوبتي فريش. هذا dentifrice البنات ديال من اوريفلام، شركة اوريفلام، خطير هذا البنات زوين تيوافق ليا اختي. حتى انا عندي اللحم ديال السنان ديالي تيضرني دغيا، شي حاجة ماشي هي هذيك كتاديني وتعطيني الالم. هذا البنات زوين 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 رائع. وخديت شيتة سنان كنبدلها البنات من 6 شهور 6 شهور دابا اختي مع اوريفلام، وكناخذها بواحد الثمن جد جد رمز، حيت عندي الكود ديال العضوية. بنات هاد السيدة طلبتني على واحد السيدة على هاد ال set تاع الكوك 3، نخرجت لها 2، عطاوني هي 2 وباقي ناخذ لها وحده ان شاء الله زوينة تستعملها هي. وحتى انا صراحة عندي فاش درت 200 درهم تاع السلعة بقات ليا Love Potion بواحد الثمن جد رمزي، ما عرفتش البنات يقدر غادي نحل هادي، ولكن الا جات لها شي cliente نبيعها صراحة محتاجه الفليسات. هذا مكان. خديتها البنات جورداني وايت حيت غادي تكون اخر مرة معانا، خديتها طلبتها ليا شي cliente تكون عندي البنات. صافي خديت سبراي ديال بوزيس تطلب ليا تتبع ليا دغيا البنات، زوينين هاد les brumes خصوصا المتزوجات البنات، فيهم ريحه زوينة ما بغيتش نصوت بها حيت بغيت نبيعها ان شاء الله. فنه ديريها للجسم ديالك شي حاجة top de top. ايوا l'écran ديال الشمس سونزون بقات ليا بواحد الثمن جد مناسب، واعرة هادي واوبتيماس كنديرهم تيوافقوا ليا البشرة ديال وجهي. نوفيج بلوس ما كتجيش ليا مع بشرتي سبحان الله، عادية صراحة. هادي وافقتني سونزون وزوينه حيت كترطب، كنصح بها انا بزاف، هي كتجي مع جميع انواع البشرة، ولكن البشرة الدهنية ما عرفتش déjà كتجيني مزيده، يعني مد ما زوينة لصحاب البشرة المختلطة الدهنية العادية زوينة. وخديت حتى بيغ لاش البنات ماسكارا حتى هادي غادي نبيعها ان شاء الله. طلبت عليا واحد السيدة هي اللي دايرة انا دابا، شوفوا العوينات غزالين البنات، ما تيخطانيش الماسكارا ديال اوريفلام، وحتى الكحل هاد الشهر ما كاينش، الشهر الجاي ان شاء الله. صافي. وخديت البنات انا كندير les packs ديال les parfums، خديت هادي جورداني وايت ومن عفوا بنديرها مع ميس جورداني، تنخرج pack ات تاع الروايح هادي البنات، بحال كنعطيها des faveurs كيستافدوا منها الناس. صافي. وخديت ديفين تطلب ليا بزاف، تيطلبوها ليا client ات، خرجتها ومن بينهم نيت ماما تتحمق على هاد البارفان، نقدر نبيعها لها. هذا مكان. بقاو ليا في ال VIP دو في ال VIP. خديت اختي العنبر، وحده راه تباعت، وحده اختي نخليها تنبيعها ان شاء الله. زوينة البنات، العنبر خطيرة محبوبه الجماهير. هذه ما يمكنش نخرجها وتبقى عندي، ما كتبقاش. انا عندي العنبر والله البنات، العنبر مطلوبه عندي، كطلبوها ليا الكليانات، ولكن تستحق شي حاجة top صافي. وفي التوصيل استفدت من سبراي ديال اسينزا، اللي بغاتها تواصل معايا، ريحتها واعرة. انا عندي بارفان شي حاجة top top top. هذه هي la commande ديالي. ما تنساوش البنات من القليب وجيمات، وديروا ليا حتى commentaire يكون زوين، وبارطاجيو مع ناسكم. الا ما كنتوش نتوما مهتمين ولا ما بغيتوش، بارطاجيو باش يوصل الفيديو للناس اللي مهتمين وباغيين منتوجات ديال اوريفلام. ولا ما جربتيش البرودويات جربيهم، راه غزالين البنات والعطور يا سلام. ومرحبا بكم، الرقم ديالي ها هو، تواصلوا معايا. مرحبا حتى اللي بغات تخدم على راسها وبغات تنضم معايا الفريق ديالي، فريق التميز اختي والحداقه والناس تخدم، مرحبا بك. وتشوفي داك العالم وتشوفي العيالات ما شاء الله، يعني في ديورهم الباديه، ناس في الجبال وخدامين وكياخذوا صاليرات زوينين البنات. علاش ما تكونيش انت منهم وما تعطيش لراسك هاد الفرصة؟ يعني مشروع اللي ما كتحتاجيش فيه لا دبلومات لا قرايه لا سن، عندك واحد السن محدود، لا هاد السن تخدم هاد السن ما يخدمش، لا. وما تقوليش انا كبرت ولا انا باقا صغيرة، لا، بداي وتوكلي على الله. ومرحبا بالجميع، ونتلاقاو في vlog اخر ان شاء الله. مع السلامة.